بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو تمرين آخر في درس فاريسونط دون لو بلون. في هذا الإكزرسيس غادي نركزو على الحل اللي تكون عندنا لي كوردوني دي بوان، وكذلك غادي نشوفو واحد السؤال في الأخير اللي غادي يسولنا على لونسومبل دي بوان، بحيث هاد لونسومبل دي بوان هما تيكونو على شكل باريسونتر ديبوندون دان بارامتر، صافي مرتبط بواحد البارامتر. إذا نديرو لنا في لي دوني دون لو بلون muni d'un repère OIJ, on considère les points A, les coordonnées de la 1, 2, B, moins 3, 2, et C, 2, 4. La première question, déterminer les coordonnées du point G, barycentre du système pondéré A1, B, moins 3, C, 3. Alors, باش نجاوبوا على هذه لا كيسيون ممكن تستعمل لا فورمول اللي عندنا في الدرس بشكل مباشر، وممكن انك تحاول تلقى واحد الغولاسيون فيكتوريال تلقى على شكل لو فيكتور او جي شنو كتساوي بدلاله لي فيكتور او ا او بي اي لو فيكتور او سي، ومن هاد جبد لي كوردوني. دونك غادي نحاول نكتب الجواب هنا. on a le point G et le barycentre. صافي نكتب باختصار du système pondéré A1 B-3 C3. Alors, d'après le théorème fondamental, باش نوصل لهاد العلاقة اللي فيها الفيكتور او جي غنمشي اللي فيها ام لو بوان ام بشكل عام ونعوض ام بلو بوان او. فوندامونتال du barycentre, on a pour tout point M, راه يمكن لك تكتب لا فورمول نيشان غير غادي نوضح وصافي. Donc pour tout point M du plan، إذا غتكون عندنا إذا 1 fois le vecteur MA moins 3 fois le vecteur MB plus 3 fois le vecteur MC égale la somme des poids غتكون هي 1 fois le vecteur MG. Alors pour M égale le point O، المهم هاد إيكال تقدر دير هكا كونفوندي يعني ولا تخليها إيكال، المهم ماشي مشكل في حق هاد التلميذ. بغيت تحيد هادي معرفتش كيفاش ندير. المهم غادي تولي عندنا le vecteur OA moins 3 fois le vecteur OB plus 3 fois le vecteur OC égale le vecteur OG. Minimum les coordonnées du point G. Donc في l'ordonnée غتكون عندنا لاحظ هنا لو كوفيسيون هو واحد، اذا ديك القضيه ديال نقسمو على الفا بلس بيتا بلس غاما ما غتكونش، يعني غتكون الفا فوا اكس ا، الفا هو واحد فوا اكس ا هو واحد بلس بيتا اللي هو موان 3 فوا موان 3 وهكذا. إذا غتكون يعني 1 موان 3 قلنا فوا لابسيس ديال بي اكس بي دي موان 3 دونك بلس 9. أنا غير درت المقام الحقيقة هو مقسوم على واحد، واخا نتوما هنا بلس 3 فوا اكس سي دونك بلس 6. دونك هذا لابسيس دو بوان جي. نشوفو دابا لوردوني. لوردوني غتكون عندي عاوتاني 1 فوا إيكغيك أ يعني 2 بلس موان 3 فوا 2 دونك غتكون موان 6. إذا عندي 2 موان 6 بلس 3 فوا إيكغيك سي دونك بلس 3 فوا 4 دونك بلس 12. Donc c'est-à-dire les coordonnées du point G هنا غتكون عندنا 16 وهنا
غتكون 8 صافي. دونك نشوفو دابا la deuxième question. Donc, soit M appartient à R, on considère le point GM barycentre du système A.